في الدرس ان شاء الله بحول الله غنحاولوا نديروا واحد ديفيرجونس اون او، نديروا واحد بتيت تي بي. دونك على بركه الله نكريو البروجي. دونك غادي نديروها في الجراف سات. دونك ديما كيف ما كنديروا انسير نوفيل ستاسيون 300. دونك دوبل كليك ندخلوا الماتيريال. دونك هنايا كنكريو الراك ديالنا، كليكي بوطون دروات اوبجي، الراك بروفيلي سيبور. دونك توجور غادي نمشيو لومبلاسمون 2 ريزيرف بور السي بي يو. غناخد السي بي يو 212 سي. سي كتعني بان هاد السي بي يو راه فيه كونتور انتغري. ومن بعد فاش يخرج لنا السي بي يو غادي نحاولو نشونجيو لادريساج ديالو. دونك نبدا لادريس، نبدا لوقتي من الزيرو ديالي ديال لي زونطري، لوقتي زيرو حتى لواحد، و لي سورتي لوقتي زيرو. دونك اونريجستري كومبيلي. غادي نفيرمي الهاردوير كونفيغوراسيون ديالي. دونك هنا درت الماتيريال. دونك غادي نمشي للبلوك ديريكتومون، نكليكي بوطون دروات وغادي نمشي وندير اف بي. دونك ندخل للغراف. دونك دوبل كليك باش يخرج عندي، تخرج عندي لاباج باش ندير الغراف سات ديالي في البلوك فونكسيونيل. دونك كنمشي لافيشاج، كناخد الكونت وكنديفيروي لابار ديال اللي فيها لي كونتاكت لي طومبوريزي اكسيتيرا. دونك غادي نحاول هنايا انسيري واحد اون برونش او. دونك غادي نحاول ندير ايتاب ترانزيسيون. دونك هنا بغيت نحاول نبدل حيت ما جانيش داكشي، ما جانيش مستف. مي دايور غادي ما غاديش يبغي يعطيني، دونك غادي نخليه باش ما نضيعش الدرس ديالي، باش ما نضيعش الوقت. دونك هنا غادي نمشي، غادي ندير لي ريسيبتيفيتي ديالي. دونك ندخل لي ريسيبتيفيتي، ندير صوت ايطاب ديالي اس ا، نديرها في لا لين الاولى ولا لين الجوج حتى هي. غادي نحاول نعطي لي زادريس، غنبداو ب 0.0. في هاد الكرافسات اللي درت ما غاديش ندير لي منيمونيك غير باش يكون الفيديو شويه صغير. دونك راه توجور الا درنا ان كرافسات راه خصنا نديرو طابلو دو منيمونيك هو الاول، عاد نعطيو لي زادريس. دونك باش تكون عندنا الخدمه بروفيسيونيل. دونك هنايا كنحاول نعطيكم انا غير كيفاش نديرو واحد اون برونش او لاي، ديفيرجونس اون او ديفيرجونس اون اي، ولا كونفيرجونس اون او لا كونفيرجونس اون اي. دونك هنا داكشي علاش نسربيو باش يكون الفيديو صغيور باش. دونك هنا غادي نحاول ندير لي زاكسيون، كنانسيري لي زاكسيون ديالي. دونك غادي ندير لي زاكسيون غنعطيهم غير نورمال، غندخل نورمال ونعطي لي زادريس ديالهم 0.0. دونك ان، ونعطي لي زادريس ديالي اللي غيجيو بالتتابع. دونك الا درت ان بروجي خصني توجور نديرلو اونجستري، داكور، باش نشوف واش عندي شي ايرور ولا لا. دونك راه ما غادي يعطيني حتى شي ايرور، غادي يعطيني ديزافيرتيسمون. لافيرتيسمون كيعني بان ليطاب
ستيب 1 يعني ليطاب الاولانيه راه ما درتلاش اون اكسيون كيف ما كتشوفوا، زيرو ايرور، ولكن عندها ان افيرتيسمون. علاش؟ لانني ما عطيتش اون اكسيون ليطاب رقم 1. دونك غادي نمشي لاو بي 1 وغادي نكريي البلوك ديالي وغادي نجبد السيمولاتور. دونك كنتسنى حتى تخرج عندي لاباج. غادي نمشي ديريكتومون لاف بي وغادي نحطها ونسميه دي بي 1 داتا بلوك 1 صافي. دونك غادي نشارجي اون فيزواليزي اون ميم طون. غادي سيليكسيوني هادو وغادي نشارجيهم حتى هما. دونك راه كيتشارجا ليا بلوك بار بلوك. دونك هنا غادي نجبد السيمولاتور ديالي فيزواليزي، جبت السيمولاتور باش نشوف شنو كاين. وكيف ما تلاحظوا لي طاب اس 1 اكتيفي. دونك غادي ناخذ، دونك انا عطيت او 0.0 عطيتها، دونك انتقلت من لي طاب 1 لي طاب 2. دونك انا رجعت لي طاب 1 عاوتاني لا اكتيفيتي، عاوتاني كنشوف بان لي ستيب هما كيخدموا عندي. دونك الكرافسات حتى هو خدام. دونك هادي كنسميوها بديفيرجونس او. دونك كيفاش نكريي واحد الكرافسات ديفيرجونس او. داكور. دونك هادشي اللي كاين في هاد الفقره هادي، ما بغيتش نطول عليها. دونك الله يخليكم، الا عجبكم لي فيديو تابوناو في لاشين باش بقاو يجيوكم ديريكتومون لي فيديو اللي عندكم. دونك والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.